مساء الخير عليكم كامل في جرجرة cuisine. في اول ليلة رمضان راني وجدت السحور ديالي، هو كسكس بالزبيب مليح يشد بنين، وجدتو للسحور. هاولك هذا وين كملتو باش نسحر به. voilà بالرايب باللبن عفوا. هنايا بعد ما وجدت السكسو تاعي فورتو جوج خطرات deux fois، هاولك هو يفور pour la deuxième fois. وهنا شمخت الزبيب ال raisin sec تاعي بعد ما غسلتو ونقيتو شمختو مدة نص ساعة 45 دقيقة، خليوه داخل الماء. هاولك كيف الطعام تاعي. حنايا في تيزي وزو نقولولو كسكسوس زبيب. voilà نديرو يفور على قاع الكسكاس باش يجي لي طري وبنين، ونزيد عليه طعام. خاص ناكل. voilà نخليه يفور. هاوليك بعد ما فار نحركو صدقوني رائع. هاوليك في صحن التقديم. ندير عليه جوج مغارف زيت زيتون. زيت زيتون كما على بالكم صحية. نزيد معاها كاس لبن. ما نكذبش عليكم انا ما كملتش، ما شربتوش كامل. هاك وجد لي في quelques minutes. نقول لكم صحة سحوركم وصحة رمضانكم لينا وليكم أجمعين. إن شاء الله صيام مقبول ذنب مغفور. نلتقي معكم في حصة واحدة أخرى مع طبق واحد آخر. إلى اللقاء.